السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا على خير وبخير إن شاء الله. فيديو جديد وشوف الفيديوهات اللي غتكون على حسب الإطار المرشد اللي معطينا باش دوزو كناخد ميديسين دونتيغ فارماسي ديال سنة 2021. ألوغ اللي كيسوي على انستغرامي هو لمياء الصافي. بطبيعة الحال نتوما في قناة لمسة بريبا، مرحبا بكم كاملين. دونك هنا نخدمو على المنشور، على الفاسوس ديال المنشور. كيف ما كنقول ديما بان الفاسوس سون تري امبورطون، مهمين جدا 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 باش ان الانسان يجيب في الكونكور ويدوز بسرعه اللي هي كبيره. نوصل المنشور ونبداو، ما نعطيش شي حاجه اللي كبيره اكثر ما نعطي قواعد. انا نعطي دي زاستوس. داكوغ. دونك المنشور كيكون على هذا الشكل. هذا منشور كتكون واحد الزاويه غتكون عندي واحد الزاوية الورود كتنعكس ليا، كتعطيني واحد الآغ مثلا. هنا تكون واحد الآغ بخيم، هنا واحد الإي باغ إكزومبل، أولا تكون مايلة. ماشي مشكل. دونك القواعد اللي خاصكم تعرفوا بأنه الأ هي الآغ بلس الآغ بخيم دائما. نتوما في لاشين يوتيوب لمسة خطاب صافي. دونك الأ تيكال آغ بلس الآغ بخيم. دي هي إي بلس إي بخيم موال أ. هادو ضروريين. كنعرفو بأن سينوس دو إي، سينوس لهاد الزاوية هادي كيساوي ليا ان سينوس اغ ليها الزاوية اللي كتنعكس، وأن سينوس دو إي بريم تيكالا ان سينوس ديال اغ بريم. هادو ضروريين تعرفوهم باش انكم تبقاو عاقلين. الا قالكم حسبوا لي الزاويه اي وعطيكم ان و ار كتقدر تجبدها زاويه اي بريم، عطيكم ار بريم والان كتقدر تجبدها. قال لك الأ كتكون عندك الار بلس ار بريم، دي هي الاي بلس الاي بريم هو الأ. هادو قواعد اللي هما مهمين جدا. خاصكم تعرفوا واحد لاصوص لي تري امبورطون. انا ما هضرتش عليه ولكن خاصكم تنطيوه. صافي، عقلوا عليه عافاكم. الا قالك بان هاد الاي كتساوي اي بريم، اي تيكالا اي بريم، هذا لو كا ديال اي كتساوي ليا اي بريم. لاحظوا معايا بزاف الفيديو الناس كيبقاو يمونطريو عليهم، كيبقى يقول لكم اي تيكالا اي بريم، يعني هذه دو اي موا ا اي دو زير موان كدا، وكيبقاو يعوضوا والروينه باش كيمونطريو عليهم. وغادي ياخذ لكم بزاف د الوقت. وكي كنقولوا ديما بانه لي زاستوس علاش كيصلحوا في لي كونكور، يصلحوا انك دوز في واحد الوقت اللي هو قصير بزاف. دونك انا كنعرف بانه الاوكا او ديال اي تيكالا اي بريم. الا قالوا لي نحسب الان، يقول لك حسب لي الان، توجور كيقول لكم حسبوا لي الان. وكا او قال لكم حسبوا لي ان، كتجيو ديريكتومون، ما تحتاج تمونطري، ما تحتاج تاخذ منك ربع ساعه وانت كتحاول تفكر، ما حتى شي حاجه. كنكتب ديريكتومون ان تيكالا هي سينوس ديال دي بلس ا سور دو على سينوس دو ا سور دو. عقلوا عليها، هذه مهمة جدا حيت بزاف كيبقاو يمونطريو عليها، كتاخدلهم وقت طويل بزاف انكم تمونطريو عليها. كيفاش كنديرو لهادي اي تيكالا اي بريم، شنو هادشي مكيهمناش كامل. انا كنجي كنحط لكم لاستوس ديريكتومون باش انكم تخرجوا من باب واسع وتدوزوا الامتحان بواحد الوقت اللي هو سريع جدا. دونك عقلوا عليها. لو كا ديال اي تيكالا اي بريم، الان تيكالا سينوس ديال دي بلس ا سور دو على سينوس دو ا سور دو. صافي. اجي ناخدو واحد التمرين ناخد من اف ام بي فاز. اف ام بي فاز 2010 peut-être. Oui, 2010. اف ام بي فاز 2010 كيقول لك عطانا واحد المنشور وعنده واحد الزاويه ا. في لي دوني قال لك بان داك الأ كتساوي ليا 30 دوغري. قال لك بانه واحد الشعاع كيجي، واحد الشعاع عمودي، وارد عمودي يعني هكا. هنا جاي شعاع، هاد الزاوية يعني خاصو يجي عمودي هكا، يعني هنا كاينة، يعني خاص نميل شوية باش تجي 90 درجة حيت عمودية. صافي.
قال لك اسيدي حسب ليا دي. كي هنديرو نحسبو دي، كنجي كنحط القواعد قدامي. الأ تيكالا كوا ار بلس ار بريم، دي تيكالا اي بلس اي بريم موان أ. هاهي الدي اللي كنقلب عليها ياك. خاصني الاي، خاصني الاي بريم، الأ ونضيف لي دوني ياك. دونك خاصني الاي وخاصني الاي بريم. كيفاش غادي نديرها؟ قال لي في لينونسي كأنه الشعاع وارد عمودي، يعني هاد الاي تيكالا زيرو، الاي تيكالا زيرو، يعني هادي تيكالا زيرو حيت الشعاع وارد. الوغ كو دي غتولي هي اي بريم موان ا. دابا خاصني الاي بريم عندي ديجا اللي هي 30 دوغري. غيبقى لي نقلب على الاي بريم. الاي بريم شنو هي العلاقه ديالها؟ صافي الاي بريم غنمشي للعلاقات هنا، ها هي سينوس دو اي بريم اللي كنكتبها، ودائما حنا في لاشين يوتيوب لا مسافخي با. دونك كنكتب بان سينوس دو اي بريم تيكال ان سينوس دو ار بريم ياك. نسيت بان ما قلتلكمش بان في لي دوني عطاوكم الان ان دو ار بريم كاتبينها لكم هي 1.618. دونك سينوس دو اي بريم تيكال ان سينوس دو ار بريم، يعني انه كي غنديرو نجبدوها يعني ان سينوس ديال اي بريم هي ان سينوس ار بريم. كي حنايا باغيين غير اي بريم، ما باغاش سينوس دو اي بريم، باغا غير اي بريم. كيفاش كنحيدو داك السينوس؟ كندير لارك سينوس. الا بغيت الاي بريم راه هي لارك سين. دونك كي كنت كنقول بانني انا باغيه شنو؟ باغيه الزاويه اي بريم ياك، يعني اني الا بغيتها خاصني ندخل لارك سينوس. صافي. دونك باغ اكزومبل الا كان عندي الطونجونت الفا، باغا الفا كندير لارك طونجونت. الكوسينوس ارك كوسينوس، سينوس كندير لارك سينوس. صافي. ديري هادشي كامل يعني كيدخل على هادشي كامل هي ان سينوس دو ار بريم. صافي. وخلاص شنو هي الار بريم؟ انا في لي دوني ما عطينيش الار بريم حيت هما لي دوني ديالي. عندي واحد الار تساوي 30، عندي جوج بانه العمودي هو اللي عطاني بان الاي تيكالا زيرو، يعني ان الار تيكالا زيرو ياك. وعندي انه عطاوني الان ديال ار بريم. هادشي اللي عندي. منين جبت هاد الار بريم كيفاش غادي ندير لها؟ انا عندي الأ كتساوي ليا 30، والأ هي الار بلس ار بريم موان أ، اللي هي الأ هو الار بلس ار بريم. صافي. قلنا بأن الإي تيكالا زيرو، دونك الار تيكالا زيرو، هذا مشى زيرو. شنو بقات ليا؟ الأ تيكالا ار بريم، يعني أن ار بريم كتساوي ليا 30 دوغري. أنا راه عندي ار بريم، هادي عندي. دونك اي بريم تيكال لارك سينوس ديال ان اللي عندي هنايا هي 1.618 فوا سينوس ديال 30. صافي. خاصكم تعقلوا بانه هنايا عندك السينوس وعندنا الكوسينوس، عندنا بي سور 6 بي سور 4 بي سور 3. انا عاقله عليهم هكا كنمشي من الكبير للصغير. هادي بي سور 6 يعني 30، 45، 60. صافي. بي سور 6 هنا racine de 3 sur 2، racine de 2 sur 2 1 demi. عقلي نقولكم واحد لاستوس اللي كان قالوا لي واحد البروف سميتو امين صبار واللي كنشكرو، ودابا انا عاقله عليه. امين صبار واحد السيد اللي هو رائع والاستاذ اللي هو في المستوى. دونك كان قال لي هاد لاستوس اللي انا مازال عاقله عليه واللي كنبارطاجيه معاكم. دونك اي حاجه عطا لي شي واحد كنحاول نقول سميتو حيت هو اللي عطاها لي، انه من علمك حرفا صرت له عبدا. فنقول لكم شنو هادي.
كان قال لي بانه في الكوس فاش كتكون عندي لا غاسين كنضرب هذا في هذا 3 في 2 6 هي بي سور 6 ان دومي فاش كيكونش عندي الكسر كنجمع 2 زائد 1 3 الا كانت عندي لا غاسين كنضرب ولا كان عندي غير عادي كنجمع يعني هنايا لا غاسين دو 3 سور 2 يعني 3 في 2 هي 6 تعطيني بي سور 6 هنا عندي عادي يعني 1 بلس 2 سي 3 سي بي سور 3 هادشي في الكوسينوس يعني في السينوس تكون هنايا ان دومي وهنايا تكون غاسين 3 سور 2 يعني سوا كتلقى غاسين 3 سور 2 سوا كتلقى ان دومي سوا كتلقى ان دومي سوا كتلقى غاسين 3 سور 2 لا ميم شوز انا كنمشي باش كنعقل عليهم كنمشي للكوسينوس وكنحطهم قدامي الكوسينوس كنقول بانه عندي بي سور 3 بي سور 6 خاصني نلقى 6 في الكوس خاصني نضرب يعني غندير لا غاسين 3 سور 2 هنا عندي 3 خاصني نجمع 2 زائد 1 هي 3 وخلاص هذه راها نفسها هادو كيتطبقوا غير في بي سور 6 بي سور 4 اي بي سور 3 داكوغ دونك سينوس ديال 30 يعني هادي يعني ان الابر دائما في لاشين يوتيوب لامزه فريبو الا هنايا غتكون عندي الاي بريم هي لاغ سينوس ديال 1.618 فوا سينوس ديال 30 اللي هي سينوس ديال بي سور 6 شنو قلنا غادي تعطيني هي اي بريم تيكال لاغ سينوس 1.78 فوا سين ديال بي سور 8 شحال هي بي سور 6 شنو هي غاسين دو 3 سور 2 في التوتال اي بريم غادي يكون هي شحال غتجينا اي بريم 53 فاصلة 99 دوغري هذه هي الاي بريم دونك انا لقيت الاي بريم انا علاش اصلا قلبت على الاي بريم باش نحسب هذه اللي هي دي هي اي بريم موا ا اجي دابا نحسبو دي اللي قالوا لي نحسبوها هي اي بريم موا ا يعني دي الاي بريم هي هذه هي 53.99 دوغري موا الأ اللي هو شحال عطاوني في لي دوني 30 موان 30 بالتالي غادي تحسبها عادي وتخرج لكم شحال كتعطي اكزاكتومون صافي دونك هذه هي دي اجي لا كيسيون نيميرو 2 لا كيسيون نيميرو 2 قالك اسيدي حنا دائما في لاشين يوتيوب لا نتابخيبا قالك اسيدي عطاوك الاي تيغال اي بريم هما سموها اي ان كتساوي ليا اي 2 صافي وقالك سيت فواسي هادي دي جديده هي 29.56 صافي وعطاوك الاقتراحات عطاونا دي ان تيغال سينوس دو ا سور 2 سور سينوس ديال دي ان تيغال سينوس دو ا سور 2 على سينوس ديال دي بلس ا سور 2 n égale sinus ديال d plus a sur 2 على sinus ديال a sur 2 والاقتراح الثالث ما بقيتش عاقله عليه حنا كي قلنا بزاف الناس كيغلطوا سورتو ما عرفتش علاش لي سونطر دو بريباراسيون كيجيو كيبقاو يقول لك مونطري كيبقى يهبط معاك لا كنعطيو لاستوس ديريكتومون حيت حنا بحاجه لاستوس بحاجه اننا نبقاو نضيعوا الوقت اكثر دونك شوفوا كيفاش كنديروا ليها كيف عطيتها لكم ديجا كنلقى بان الزاويه هذا هما لي مو كلي الحاجات اللي كنشوفهم كنقول صافي في لا كلي هذاك هو المفتاح ديال التمرين وهذاك باش نخرجوا شوفوا معايا في لي دوني جا قالك بان الاي 1 تيغال الاي 2 شنو قلت لكم انا في لو كا ديال اي تيغال اي بريم ها هي كي كتكون هي القاعده انا عرفتها الانسان اللي ما عرفش هاد القاعده هادي وما عطيالوش في البريباراسيون غادي يبقى يمونطري الانسان اللي عارفها كيمشي ديريكتومون كيقول لا بون ريبونس هي ان وانا ما ضيعتش فيها حتى ثانيه وربحت 0.75 حتى 2 نقاط
صافي. دونك عقلوا عليها، جاو هنا وقال لك حسب لي الان، يعني من خلال داكشي اللي اختاريتي غتحسب لي الان. اجي نحسبوا الان. دونك اي 1 تيغال اي 2، يعني ان الان هي سينوس ديال اش، ديال دي بلس ا سور 2 على سينوس دو ا سور 2. كنديرو التطبيق المباشر لانه ان تيغال سينوس. عطاوني دي جديده ماشي دي اللي حسبت انا، حيت داروا معكم مزيان وخافوكم انكم تكونوا حسبتوها غلطه وتغلطوا، اللي هي 20.56 بلس الأ اللي عطاوني في لي دوني قبيله اللي هي 30 مازال هي على جوج، كلشي على السينوس ديال اش، ديال الأ اللي هي 30، الأ دائما هي 30 على جوج. والان في التالي تحسبوها عادي تخرج لكم ما غابيل بلو، غتخرج لكم شي 8 شي حاجه بحال هكا. صافي. دونك كتكونوا هكا حسبتوها. دونك هذه هي الميزه والاهميه ديال لي زاستوس. دونك كنتمنى انكم يكون هادشي بان لكم، ونتلاقاو في الفيديو الجايه. تهلاو فراسكم والسلام عليكم.